الخير انا بقول انه طالما كل اعضاوات الحارة مجتمعين. اهدنا الصراط المستقيم. لك شو عم تساوي عندك لك سعدية؟ شو وقفك قدام اوضة الضيوف؟ وعلى مدبب ان شاء الله، لك انت ما عدتي تبطلي هالعادة، ما عدتي تبطلي هالعادة السيئة هي. انه عادي مرت عمي، عادة التنصيت على كل شهر دوار بالبيت. انا ما كنت عم بتنصت، انا نعم. لك رجال وقاعدين عم يتحادثوا مع بعضهم البعض، شو اللي حشرك بيناتهم؟ لك احكي، يو بركي عم يحكوا لهم شي كلمة نازلة، كلمة طالعة، ما لازم تسمعها الحريم، ضروري تطلعي على أسرار الزلم وحديثهم كمان يا بعدي. بركي كانوا عم يحكوا عن قصة الجواز، حلوة يعني ما أحس وما قدرة إلا جوزي متجوز علي وجايب لي ضرة محمومة على قلبها تقعد بخلقتي، هيك بيكون أحسن. أنا ما بحب المي تمشي من تحتي وما أكون حاسة. لك أنت منين بتخلقي هالحكي هاد لك سعدية؟ منين بتألفي هالروايات هي؟ طالما أبو أحمد الحلاق شيخ سلتة جوز التنتين قاعد جوا معهم، بضل قلبي فاير وماني مطمنة. مالك مطمنة؟ هلا استعجلي وطبي البالوزة وقيمي من راسك هالوساوس هي، يا لك حركي. الله عليك، الله عليك، شو نكتي يا ابو احمد. هذا ابو احمد فاكهة جلساتنا يا معتز. حكيك مزبوط يا معلم عمر. بس بس والله خجلتوني يا جماعة. الله اكبر. السلام عليكم. اهلين اهلين اهلين. تفضلوا تفضلوا يا جماعة. أهلين، الله يخليك. اهلين عمو، اهلين. ايه شو هاد؟ قشة وبالوزة كمان؟ هذا حكي بينقال. هلا الجلسة طابت عمي. والله الله الله يرضى عليك. تسلموا يا عيني. خليك عنا ام صادق، خليك عنا. ما بقدر، تقبريني يا ام عمار، صار لي من على بكرة الصبح عندكم، ايش شايفتكم وماني مصدقة انا؟ وين وين عمتي وين؟ لوين يعني؟ على البيت تقبرني. ايه ما في روحة، بتنامي الليلة عنا. ما بقدر عمر، تقبرني، ما بقدر اترك البيت. شي؟ شو حيتاكل البيت لك عمتي ولا حينسرق؟ بعدين الدنيا صارت ليل، خلص نامي الليلة هون. برضاي عليك عمر، خليني روح. لك يا عمتي لسه ما شفناكي مثل العالم والناس. يعني لازم اقعد شهر لحتى تشوفني مثل العالم والناس؟ خلص بقى. لك عمتي طوال النهار انتم مشلوشين بالطبخ والنفخ، هلا هيك بالسهر على مهدوي متركن عليكم، الله يرضى عليك يا عمتي. خليك عنا تقبري. ايه عمتي الله يوفقك، الله يخليك يا عمتي، يلا خليكي عنا بلعبك دق برسيس. الله يوفقك، خليكي عنا عمتي. شايفت لكم الشغلة رح تصير عن جد، سامعه والله هي. ايه بزمتي بزمتي ما رح خليكي تروحي، وها وهي الملاية شوف كلمة جوزي بدها تمشي ولا لا. لا اله الا الله.